السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فحول for fun. قبل ما نبداو خوتي، حط like، حط like، حط like، سهلة هذه. شوفوا خوتي، اليوم تحدي الضحك، لازمني ما نضحكش، لازم ما نضحكش. اشترك في القناة اذا مش مشترك، فعل الجرس باش يوصلك كل جديد، وهاي نبداو مباشرة، ما نطولش عليكم. وشحال كان في عمرو كي نزل عليه الوحي؟ 54 سنة واقع، normalement يا 54 سنة. واسم يماه؟ اسم يما خديجة يا أخو. خديجة، خديجة يا أخو. خديجة بنت يما. كان نسقسيك على الرسول، نقول لك وقتاش زاد الرسول؟ كيفاش وقتاش زاد الرسول؟ زاد الرسول في مولد النبوي الشريف 12 ذو الحجة. يا دي عندي معلومات انا يا أخو. عندي معلومات. صح، كي عندك معلومات تعطيني الشهر اللي زاد فيه الرسول. هذيك مع با يا اخو، دوك نروحوا اليوم الشهر normalement avril يا اخو. ما لازمش نضحك، ما لازمش تضحك فحول، ما تضحكش، ما تضحكش، كمل كمل. يا افريل يا اخو افريل. كانوا يقولوا لها واحد الكلمة بالعربية، نسيت اسم الشهر بالعربية، فاهم؟ مش شهر؟ الشهر الخامس وليد حمتي. مش شهر، مش شهر، يعني اسم الشهر هذاك اللي زاد فيه. اغسطس يا اخو، اغسطس. انا ما ضحكتش، كمل كمل. اسم اب الرسول عليه الصلاة والسلام؟ ابراهيم، ابراهيم. واش تحب تاكل في المولود؟ طمينه، طمينه. ام الرسول عليه الصلاة والسلام واسمها؟ الرسول، الرسول. يماه. اه، على بالي. اسمها؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أخوتي والله يعني grave، يعني الشاب الجزائري هي مش كل، على كل حال، بصح لازم تعرف دينك خوتي. كنت تقصي لك بالو ولا يجاوبك، هي شوية لازم تثقف أخوتي في كل المجالات. قالك أقوى مقلب، شوف الصدمة. والله يا اخوتي حاجة ما تضحك صراحة، على كل حال. رجال تاع اخر الزمن هذا ما يبقى غير تزاحمونا عند الكوافيرات. انت مالك غير سكتي، راكي دايرة خمار parce que شعرك مكشرت، كاع على بالنا بها هذه. الحجاب دايرة تاع بالسطر، راكم تشوف شعري يتبات النوم فيه. لا، باينة باينة، على حسب l'échantillon راكي مخرجاتها كيما هكا، حاجة spéciale. شعره وضحكت. قسما بالله وتقول ررر، نعطيها لك من عندي. اسمها هذا اللوطو. امال، ها. اسمها امال. هاك ولا مفتاح لا ررر. راو راو صح. تغسل كل شيء راو راو. سيدني. هو هو. الرامين. راو راو. هو هو. خوتي قاعد يقولوا ديها، باينة بلي مش حيديرها السيد مسكين، مريض معلتم في لسانه. خوتي كيف يقولها؟ حيلي حيلي الحيلة شو سيما. قالك المدير ما قدر يمسك الضحكة، القط قدر يبلعها بس الواوي ما انبلعت معه. وأيضا مشاهدينا، في هذه الفقرة نلتقي عائلة أردنية أخرى، معي عائلة السيد عماد القط. أهلا وسهلا أخ عماد. اهلا وسهلا فيك. ومدامتك سيدة؟ عبير الواوي. أهلا وسهلا. اختي والله ما تضحك هذه، ما عرف ما ضحكتنيش انا. قال لك من انت خاطب جديد وامك ابو خطيبتك يقول لك اني جوعان انت. الو. زعما تكثر له تعمر له الحالة، ما عندها حتى معنى. والله ما ضحكتني خوتي ما. الشعب الصيني ما له حل صح، الهاشتاغ هذا كان كاين منه 1000. خوتي تبان لي مخدومين انايا، ما شغل شوف هو بات مش تاعي هكا صح، تحسك شغل قاعد يشوف على بالو واش اللي كاين واش اللي ما كانش، لا ما على بالي. ما واش تشوفوا نتوما يعني صح ولا كذب؟ The fuck. الو. هذا مثل وراك الو. زوم يا هي ضحكت، ما ضحكتش ما ضحكتش. يوم ورا يوم ما قاعدين يوم. نحب حاجة قوة شوية. okay قال لك هذا الفيديو صالح ل 2050. هيا روح تشوف. زيد كما كنقول لكم الاخوان باللي الحليب ديال الحماره. صاي قال لك يأثر فيك الصيام في رمضان انت. الحمد لله يا أخي. سعدت بلقائك. تشرفت بلقائك يا أخي. ما هو اسمك يا حبيبي؟ محمد صلى الله عليه وسلم. خوتي والله ما نحب نضحك انا على حوايج هكا تاع الدين، استغفر الله يا ربي. خوتي والله ما تضحك. قالك الفكرون باين جزائري. قالك اغنياء الجزائر كانوا يحبوا يشريو دار. Skip, skip. But when does this game get fucking good? ايوا صح خوتي، حنا مالناش ثقافة تاع بنيان هكا زعما سيارات خلاص قلت لكم ديار هكا عندنا ملاح، ما كاينش خوتي بناء فوضوي ويفوخ بلي عنده فيلا imagine. هيا ترى دير كيتمان الشعب الجزائري، تبان لي خطير هذه. روح العب. تشارلي هل أنت هنا؟ تشارلي هل أنت هنا؟ يتحرك. بابا بوي. تشارلي هل أنت هنا؟ هنا قاعد يتحرك. بابا بوي. ركز معاه. لا اصبر، مش قاعد تشارلي هل تتحرك. أنت تهير الله يتهير الشعب هذا اقسم بالله.